اليوم عندنا شرح يخبل على برنامج V-Ray. شرح اليوم مع تحديث اخر شي بيه مميزات ما موجودة باغلبية البرامج البقية وسهل الاستخدام. هسه مثل ما تشوفون هسه راح اشرح لكم عليه خطوة خطوة، بس تتابعوا وياي الاخير. كل اللي منك حبايبي الدعم للفيديو واشتراك بقناة اليوتيوب واشتراك بقناة التليجرام. هسه ندخل هذا البرنامج، طبعا بيه ثلاث نسخ، هو V-Ray كل نفس الشي. هسه مثل ما تشوفون ما عندي ولا نقطة. هسه شلون تريد تضيف حساب؟ تضيف حساب من هنا. انا عندي هواي ضايف حسابات، هنا اضيف الحساب مثلا من هنا انشاء حساب، تعطي ناس تسجيل اي طريقة تعجبك، تخلي ال user وال password، سجلته يفتح الحساب طبيعي. حبايبي مرات يقول لك بدل الصورة او بدل ال user او انشر منشورات، هو يقول لك هنا يعني انت بس تدوس عليه يغير لك اياها، على مود شنو؟ يصير عندك تجمع اكثر وحسابك الحظر مالته يقل. حبايبي اهم شي شو تسوي؟ الحساب اللي تسجله يكون مو جديد هسه مسوي، لا، يكون على الاقل 24 ساعة، يكون بيه صورة واربع منشورات و bio ومتابع 10 موثقين. لازم تخليه 24 ساعة واكثر، واذا عندك قديم بعد افضل. هسه حبايبي نجي الملاحظة، حسابك الاساسي اللي تسجله ببرنامج نهائيا لين يسجله ويطير او يصير بيه شي لا يجي يقول لي ليش ما قلت لي، انا حذرتكم. هسه شو نسوي؟ هسه نبي طريقة الجمع. هسه هذا البرنامج هنا ايش مكتوب؟ انتزاع عملة، مثلا من اللايكات مثلا انتزاع عملة هاي بيدوي. هنا أنا شو تريد مثلا؟ او هنا متابعين، مثل ما يشوفون هم هم عملة هاي يدوي تلقائي منه، بس توقفه ليش؟ تخليه ثواني. يلا هنا أنا شني؟ هنا هذا اترك هاي تعليمات. هسه شو نسوي؟ هسه نجي هنا اتبع او changer، هنا تخلي مثلا حسابات تعجبك، مثلا راح اخلي اثنين، ايش تجمع بين لايكات. بس هنا قبل اعدادات يقول لك كلش قد تريد تجمع، مثلا 50 لحد 400 تعجبك، مثلا خلي 100، انا نخلي 50، نخلي 50 مثلا، وتخلي حد العدد. هنا يطلع لك العملات اللي تخليهن. قبل كل شيء هنا ايش من تفاصيل البرنامج؟ هنا طلباتي اللي راشقهم انت، هنا تخلي رابط مال المنشور، هنا هنا تخلي العفو اسم المستخدم ترشق له، هنا كود المعرف. حبايبي شنو هذا كود المعرف؟ هذا الكود خاص بي، خلي لكم اياه بالقناة. اول ما تفتح التطبيق مالتك وين تجي؟ هنا كود المعرف، تجي هنا الإحالة، تسجله تنسخه وتكتبه كتابة وتعطيه سجل، راح تجيك نقاط لك وإلي، وكل ما جمعت تجيك نقاط، وكل ما تجمعت تجي نقاط. عندك هنا التحويل والتحويل، تحويل بين العملات من لايكات إلى متابعين، متابعين لايكات، أو التحول إلى غير حساب، من هنا تكتب ومن هنا المستخدم. هسه هنا خلصنا كل شيء. عندك هنا النقل السريع، النقل السريع شنو؟ مثل حتى لو حسابك محظور تقدر تنقله، مثل تحدد هذا الحساب اللي شغال وتحدد على ذنك كلهن وتعطيه نقل، هاي فد شي مميز. يعني اذا حسابك محظور عادي ما عليه شي، ما يطير، تاخذ نقاطك وبعدين ما يشتغل الحساب عادي. عندك هنا عملات هدية، شنو عملة هدية؟ يوميا يعطونك 20 coins لايكات و10 متابعين، بس لازم شي لك تتابع على الاقل 5 يلا يجونك. هنا عندك كود هدية، كود هدية هسه اخلي لكم اياه بالقناة. هذا ما يشتغل، ليش ما يشتغل الكود هدية حاليا؟ تابع او تسوي اعجابات او تعليقات 30 يلا تقدر تضيفه. هسه مثل ما تشوفون هسه انا شوفوا ايش يقول لي، لازم تتابع على الاقل 27، لان تابعت 3 من الساعة. هسه شو نسوي؟ مثل ما قلت لكم نجمع، اختار حسابين مثلا، انا اوريكم هذا وهذا، خلينا على 50. هسه جاي يجمع مثل ما تشوفون حبايبي. بين ما يجمع وين نروح؟ نروح على قناة التليجرام. حبايبي قناة التليجرام مثل ما تشوفونها ننشر بيها كل شيء يخص الانستغرام والتواصل الاجتماعي والتيك توك والتويتر والفيسبوك والتليجرام وكل شيء، تيك توك، كل شيء يخص التواصل الاجتماعي. حبايبي هنا نعرض حسابات اللي مثلا تجيني حسابات عندي جواي او جماعة يعرضون يمي للبيع. هنا قناة يوتيوب للبيع، شنو اللي يعجبك؟ تريد نقاط جاهزة؟ إن أحبابنا هنا نسوي مسابقات، أدوات ما أقدر أنشر على اليوتيوب، كلها إنك تتفاعل بقناة التليجرام واليوتيوب. هسه هنا حبايبي شنو هاي العروض؟ هذا العروض تريد تشتري متابعين، أنت ما تعرفنا أول مرة تنطينا على قد دولار، أرشح لك مقابلة وراها نصير ثقة إن شاء الله، وتعطيني رصيد مثل حسب تريد أنت نقاط أو تريد متابعين. حبايبي كلش ارشق لايكات، متابعين، reels، مشاهدات، شنو اللي يعجبك بالتواصل الاجتماعي موجود، كل الخدمات وبأنسب الأسعار مع الضمان بإذن الله. مثل ما شفنا العروض قدامك، وحسابات جاهزة تريد تيك توك، قنوات جاهزة مال تليجرام، قنوات يوتيوب، مثل ما قلت لك حسابات انستغرام، شنو اللي يعجبك، فيسبوك، غير هيك الأمور. ومرات قلت لك أنا أسوي مسابقات ما أقدر أسويها باليوتيوب. هسه حبايبي وين نرجع؟ نرجع بالتطبيق. نعم، هسه مثلا هنا شلون نقدر نضيف؟ هسه شلون نقدر نضيف الكوتا؟ هسه تقريبا جمعنا 40 like، ومو شرط للمتابعين، انت لك حق تتابع 30 متابع او 30 like او 30 تعليق. يلا ضيف الكود، الكود يعطيك 100 نقطة ب100 نقطة، 100 نقطة لايكات، 100 نقطة متابعين. هسه حبايبي تقريبا مثل ما تشوفون كمل تقريبا. هسه انا 50، يعني يحول على الحساب الثاني. باوعوا، انتظروا انتظروا، يعني شيء كلش حلو. فمثل ما اريد الدعم على قناة التليجرام واليوتيوب، اليوتيوب خليه اشتراك و like وخليه يوزرك وان شاء الله ارشق لك، ونفس الوقت تابعني ده اول وتفعل اشعارات. مثل ما تشوفون هسه جاي يتابع طبيعي. هسه نلغي، ليش؟ لان انا اريد انسخ الكود لان نطول عليكم. هسه ايش سوينا؟ نخلي الكود، شوف راح يعطيني، اعطاني 100 ب100. شفتوا مثل ما قدامكم، هنا 100 وهنا 100. هنا ناخذ من الكود الهدية مال يومية يعطونا اياها، يعني صارت عندنا تقريبا 171 عملة و110 عملة و112 بدون أي تعب. تريد تحويل من هنا مثلا، تحول من هنا مثل ما تشوفون، مثلا 107 1 تريد تحولهن صار 180، يعني 180 200، بعد لك 20 وتقدر ترشق. طريقة ترشق شلون؟ هاي منا مثلا هسه تكتب اي user يعجبك. هسه مثلا user ي هذا، بس مثلا بس ابحث عليه، هذا اول user طلع لي. تريد ها حتى اذا تريد مثلا عندك قصة ترشق لها من هنا. انا ما ناشر فما يطلع لي. تريد ان انا مثلا اطلب متابعة، انا راد لي 100 مو عندي، فلازم شوي اطول بالجمع. ترشق هنا، تحدد اذا عندك نقاط زايدة شو تسوي؟ تخلي هنا بس تزود العملة بس سريع يوصل. للعلم برنامج سرعته باليوم 10 K، يعني كلش حلو مرتب. مرات 5 K حسب، المرات 12 حسب اللي مثل الخدمة اللي بيه. منها تعطيه طلب. شلون تعرف الطلب مالتك وصل؟ تجي منها طلباتي هنا الله هنا وانت الفيديو كله. اريد منك متابعة قناة التليجرام، قناة اليوتيوب، واشتراك، وتخلي user كم ان شاء الله. اشوفكم كلكم مثل ما قلت لكم، اكو مسابقات ان شاء الله هنا حبايبي. في امان الله.